ملك الموت جاني وسأل عن حالي وعن آخر قصيدة كانت ببالي. ذكرت أيام زغري والشباب الراح وآخر مشكلات بوضعي الحالي. أخرني دقائق ما أخذ روحي احتراما للشعر وقلبي الخالي. وبهاي الدقائق أهلي قالوا مات، وأنا أسمع وأحس بكل شيء جرالي. بدوا غسلوا جسمه وحضروا له قماش، أتذكر يسمونه الكفن من كنت أتنفس. لفوا جسمي بيه وأنا بيه مشغول، أبيض لونه يشبه ثوب المعرس. عجيب قد روائعك بهالموضوع، بس مو هسه وقت دروس وندرس. وما بين الزعيق وضجة أهل المات صوت بإذن جانب كل أدب يهمس من يموت شاعر تحزن النجمات، والأشجار تبكي تقول شاعر مات، والأنهار والأزهار تمشي أرواحن ويروحن شيعات. حبات الرمل من أجل تشوي قاع، وصقور الجزيرة الموت حزنانات، وطيور المراقد ذن علويات يدعن كل حمام الكون يلتم ويروح يبات. إذا كل هذا يحدث لون شاعر مات عليك بكل سعادة تودع الحلوات. وبدأ موكب وداع وشفت بيه اشكال، سمعت احلى الشعر بلسان حلو قال. قالت رايح الله وياك جاورهم، عند احباب غاد ارجوك سامرهم، قلهم روح صلفه وضالانا هنا، خذوا كل الحلو ظل بالقلب مرهم. ومش الموكب. وصلنا لفلكة الداخل، ما يسمع السايق لو صحت نازل. تمنيته يفرني الثورة كلها اليوم، هذا فراقي إلها مو مؤقت دوم. وبشارع الداخل أبدأ بحردان، أذكره من كنت يمه أمر تعبان، أحكي له شعر يطرح علي أفكار، وعن آخر مشاريعه أسأله ايش صار. سوق الفيكة ودعه وأعرف الأسعار وأخبار الحصار ولعبة الدولار. كنت أتمنى أبقى لآخر المشوار وأشوفن معركة أمريكا ويا الروس، وياهو بالنتيجة على الثاني يدوس، وهم يرجع عراق الذهب والخيرات، ويجي الوقت التفرح الطفل 5 فلوس. ها جبار ميت والسياسة تلعب براسك، شجاك بسرعة شو ثقيت بالتابوت، حسبالك خشب ما ينقل إحساسك. حسبالك خشب ما ينقل إحساسك.